دباش دباش، خشب خشب دباش. هنا كوكي صار متجهز بالعربانة مالته مثل ما قاعد تشوفون. طبعا هنا الممة اللي متفارقة ومتوجهين وين؟ للدكتور. طبعا رايحين مشي لانه الجو مثل ما تشوفون شمس وحلو. طبعا طلع كلش من وقت، تقريبا الساعة 9، لانه ما باقي شي الموعدة، فحبيت اخذه مشي عمود منها نغير جو ومنها شوية شمس. فاليوم الفيديو راح يكون كلش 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 حلو، خليكم ويانا يلا. هذا ال Praxis مال الدكتور مال اوروك، هذا من عليه baby. صراحة نفوت سوية. راسمين ولد وبنية كنت cute وحلوين. هسه راح في العربان مال كوكي هنا واطلع وحدي اني وياه. طبعا هو ساكت، اول مرة اطلع انا وياه لمدة طويلة مشي، دائما بالسيارة، فاليوم خليه يشتم هوا خطير. واخيرا مبين القمر. هاي شلونك يا قلبي؟ انت زين؟ يلا امشي. Etage 1. Etage 1، يلا. برافو كوكي، wow wow، oh my God. اراك. البنات. عصبي. طبعا احلى شي بالمكان انه بيكون ملاعب مجال هناك وهنا مطشرات. هلا والله، اجا الاب مالتنا. شلونك؟ والله الحمد لله. شو اخبارك؟ الجو حلو. يجنن الجو. من الصباحيات. اليوم شنو قاعدة من 8، نشطة نشطة. نشطة والله. كوكي كان عنده موعد. وديته وسويت له الموعد مالته وكل شيء تمام. هسه حنروح شنو نشوف السيارة. شو نسوي؟ شوف السيارة مالتك. نمشي. يلا، مشوفهم ويا انت؟ ما نشوفهم وياه. صدق؟ عليهم. عبالي ما مشوفهم السيارة الجديدة الجديدة. انا كم جنبي امشي. طبعا بشوفوا الحديقة ايش قد حلوة. تاركيها كلش فترة طويلة. هذا كله يراد له شنو هو؟ جرد بالماكينة. والله الماكينة ما هي فاهم شغل مكاين ونسوي. اي والله يا قلبي، بس ما عندنا وقت، اريد اسوي اكل بس ريوق. يلا ريوق. يلا. هلا هلا، اليوم هي فاعدة طاقة، ما قاعد تسوي ريوق من الصبح قاعد. لازم تجيب لي energy اشرب للمعلومة. بيض وطماطم. اني من العشاق ال energy، لازم يعرفون. اي بس ما تشربين خلاص. ها okay، لا عيونك يلا. لحم قلت تبكين. لا البحر كلت حار. شنو؟ ما شاء الله ما شاء الله، سيارتنا الجديدة. قل اعوذ برب الفلق من عيونك حسين. سيارتي قول كلها ديت. طبعا همينا مختارين ال BMW. هاي السيارة أنا كوما راكبتها، بس وين؟ إذا تتذكرون لعبة ال Vice City كوما كنت شنو اختار الوان. هاي فا من قلت السيارة هاي فا شنو؟ كان والله انا هاي هواي ركبتها. كان صدق وين؟ كان ها بال play هذا يعني بال play. بالكمبيوتر Vice City. والله شو تدوس؟ شو تدوس هسه شو تدوس انا؟ اوف اوف. طبعا انا اختارتها، كلش احبها هاي العالية، ال X 5 يسموها، ال X 5. طبعا هسه راح اسوي لها هواية تعديلات. هنا أنا راح اغير اللون، هو بدا هنا سوى هذا كلش حلو، فراح يسوي هذا نفس يعني هذا يسوي هنا كليته وراح يشتغل عليها، لانه بصراحة السيارة كلش حلوة وتسوى. صح هي تصرف بنزين هواية، بس بصراحة حلوة. يا قلبي شايف كل الخير عليه، والله يشوفيك شرها يا رب. بس راح ما اعرف راح اروح بيها، واني حفوت اسوي اكل. فيلا حسين هاك ال switch، انا حفوت اسوي اكل. يلا. مدلل. هلا. ابو كوكي تدلل. يلا. يلا تمام. هياتا كوكي قاعد ينتظرنا بالعربانه مالته. اي اي اي، فديت الزمان. احنا شنو بدينا نشعل النار، راح نسوي اليوم الريوق على الحطب. احنا قاعدين نانا اليوم على انا الحطب. وكوكي قاعدين أي. نشمس الله. الله. ويجينا ريوق بيض وطماطة وعلى الفحم. هسه فد شوي تطلع للشغل عيني. ها. عندي بعد نص ساعة بوزه يعني. okay، فرصه. يعني فرصه، okay، فرصة شنو؟ استراحه. استراحه، تمام، okay. انا كل تاكل اكل كله، okay، ما بستعجلين. اي مو اني النار. بيض وشو اسمه وبالحديقه هاي. ثاني يوم الفيديو كلش حلو حيكون والله، اعرفكم تحبون هاي السوالف انتم، يلا. ها، هو هيفاء دائما تسوي بالحديقه فيديوهاتك هاي، تقول ها ما ابي علقونا، تحبون هاي الفيديوهات اللي بالحديقه دائما وهيفاء هنا؟ بصراحة انا كله مالي مزاج على التصوير كليته. لا خلاص، ها ها هي. هي شو؟ رجع نسوي ونكبر بيكم ان شاء الله. ان شاء الله. وكوكي دا يبوع على النار حسين، وكوكي شلون صافن على حبيبي. النار. هاي شو شو. شوي. شو، دير بالك. شوي، يلا. بعد ما اشتعلت. خلينا نشعلها، تجيب فطلي نحطها على هاي يا حسين، فطلي طلي طلي. طلي. يما طلي قد كوكي. كوكي، أوي. هاي الطاوة طبعا هي صح معفنة بس كلش احبها. هي مال هاي مال. بصراحة حتى لو تخرب يعني ما ازعل عليها، راح انتظرها تحمى. يلا وخروا، راح انتظرها تحمى وراح ابدا انزل الاكل بيها. بس هسه شنو يابا؟ ننزل الزيت. الله الله الله، بس طبعا باعولي. الطاوة هنا صارت. باعولي هاي ذكي الله، يوميا الله يهديك، يوميا سويت اجواء وطبخ هنا وهنا ناكل. اي هاي باش باش باش، خشب خشب دباش. حسين خذ صورة صورة. okay. طبعا شنو قبت العداجه، كوك مصدوم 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 البطوطه مالتي. يلا خلينا نشوف الابداعات مال هيفاء. اهم شيء هاي الطماطم لازم اياها لحم، okay. باعولي باعولي وي. طبعا عندنا هذا الفحم، عندنا هواي من عنده، بس هذا الفحم يطول كلش يلا يشتغل، فخلينا خشب وخلينا هذا يحترق بسرعه. باعولي باعولي باعولي، هذا اللي يبكي على امه. يبكي علي. اللي يبكي على امه خطيه، زين ما يبكي علي. كوكي. قلبي. كوكي باباتي، انتي تبكي علي، انتي تبكين علي انتي. ولا كل شيء ولا إلى بيك. ايه لا. جيت. عصب عصب عصب. قلبي أوه. طبعا بعد كم يوم راح يطق هذا كل الخضار، وبس اكو شيء راح يصير بعدين حتى تعرفوه الايام الجايه، تمام؟ ويعني راح يصير شيء حرامات، انه شيء ممكن حلو ممكن ما حلو. زين. دائما نقول انه الله دائما يكتب لنا الخير. فالله كريم، ممكن بعد ما تشوفون فيديوهاتي بهذا البيت. مكان احسن. ممكن مكان احسن، ماكو احسن من هذا المكان حاليا، بس جبنا الطماطم. هسه وقت وهنا طماطة. اللحم، أويلي. الله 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 الله، عاش ايدك كابتن هيفاء، عاش ايدك عاش ايدك عاش ايدك. زين نقول ان شاء الله كل يوم تقول لي هيجي. اي والله صدق. كوكي كوكي ready، با با با، هاي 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 بس على مود امه، خلاص ها هي. يلا ولا قاعد شكله ريوق. يبكي يريدني. إيه يا كوكي. هنا عندنا الله. شنو؟ صار هسه شنو حسين؟ شو اسوي؟ الشاي الشاي يا البيض، يلا البيض، الله الله بعد جاهز. ويلي بقى هذا هنا. الله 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 الله، ايه اخر شيء توقع على الطاولة كلها. اويلي. دا احس انا بهالشعور. لا يما اسم الله. هاي يا كوكي ايش فيك كوكي؟ عصب والله. هسه اجي قلبي. يلا طبعاً جد، هو جد. يبكي بس المهم اوقف يمه، مو المهم شيء، المهم بس اوقف. اي ماكل وشارب وكلهن مسويهن. هسه شنو هو؟ بس شوف شلون. ما زعل. تبات تبات فاسه. بس هيك بس هيك. يوم السيسان. يوم الكوكيات مالتي. كوكية من هيك تقول تطلع الركبة. هلا هلا. وهسه رجعنا وين من الشغل، وهلا هلا هلا يا ابا المرة الزينة اللي قاعد حضر لنا ريوق. بال وين القعدة؟ انه احنا بالعراق بايام الربيع. اي. تمام، كنت انا واهلي، يعني انا واخواني، اختي، نسوي هيك قاعدة ونجيب شيبس ونتشارك واقص عليها، اقول كلها. يلا، طبعا القعدة هناك كلش حاسه حلوه، قعدة بسيطة والله، بس شايات وبيضات والقعده الحلوة والوجه الحسن والمنظر اللي هنا. الوجه الحسن هو اكيد انت حبيبتي، وهاي القعدة بصراحة ما تتعوض بفلوس الدنيا. فشوفوا البيضة مالتي والخبزايه والشاي هسه يجي الله. وبعد ما نكمل، شوف هنا الشمس هاي ما تجي بالسنة مره، فاليوم راح اشمس هنا، راح اشمس باعوا الجمال. طبعا هذا الورد كان اشوفكم اياه، هذا الورد الهولندي، شيء كلش حلو. باعوا الجمال مالته كله هسه فتح. هذا دائما يعني بالموسم، بالشتاء يموت وبالصيف يرجع وحده يعيش يخضر. باعوا الجمال، باعوا اللون الحلو. يلا جانا. هلو، هاك حبي، هاي عندنا اجبان ولبن الله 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 الله. ونوتيلا حسب. طبعا بس يادنا يمكن يادنا شو اسمه خشبه او شيء هنا، صدق؟ ها. هسه شنو؟ الشاي على الفحم. اول الشاي على الفحم. على الفحم. اولي لك، بس بعد لقطه. الله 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 الله، والله بلكي الله يهديك، يوميا هيك عندك طاقة وبالحديقه. منو يسوي لك كل يوم اكل؟ لا، بالحديقه وش قاعده. اي ادفع، اكو حد غيري؟ تعلقونا تعلقونا بضميركم انتم، شوفوا القعدة هنا لو مال البيت، القعدة مو اكيد هنا احلى. هي حلوه، مو انا احب انه مو دائما اسوي لك. عشت لك والله. يعني؟ عشت لك، خلاص، هي بالسنة مرة بس تصير حلوة بشكر. اي يلا خوط. ها، وين هي قاعدة هذا؟ انطيني رايك، الزم لك اياه بايدي. اول الشاي على الفحم. يجنن يجنن، صدق طيب. صدق صدق طيب. انا على فكرة مو من عشاق الشاي بس حشرب. انا قاعدة البسيطة مالتنا. هسه يقول هاي شنو قاعده، احنا راديها بسيطه، نقدر بالعكس نسوي كلش حلوة. ونسوي حركات. لا، انا دورت على المز بصراحة بس ما ادري وينه. يلا، شنو رايك؟ انطيني. بيض. كلش طيب، طبعا بيض وطماطة ولحم. شو طيب. كلش طيب. على الفحم والله الطعم مالته بس. ايوه سهل، وحطيت فوقها جبن همينه وذوبته بالمايكرويف. صحة وعافية. يلا كمل عمود تتوكل، وين شغلك؟ عوافي وأعيش وأدللك. عشت لك. صحة.